ينفعش ما ينفعش يا جماعة ما ينفعش والمصحف الناس عايزة فعلا استاذ احمد مش ده حبيبك انا مش هقدر اتكلم حبيبك ولا لا اذنك مش عارفه تخش قالوا لي انا طيب ممكن طبعا. انا اخطبكم ممكن؟ ممكن ممكن من فضلكم طريق على جنبه زي ما انتوا عايزين الطريق بس جمله خلاص يا فندم تمام يا فندم خلاص تمام يا فندم يا رب يخليكم يا رب يخليكم هم مش عارفين يقولوا لكم اي حاجه هنقول احنا اتفضل يا فندم خلاص يا فندم ده ممدوح عبد العليم يا جماعه على راسنا من فوق الله ابوس ايديكم حاضر حاضر الناس مش عارفه ماشي يا جماعه